السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا اختي، اليوم جيت ندير الحصة ديال ال soin ديال تطويل الشعر والتكثيف ديالو. فالبنات بزاف منكم قالوا لي عافاك امتى تدخلي؟ ان شاء الله قريبا كما قلت. سلام بنات، ايوا قولوا لي كي جاتكم النتيجه؟ ورينا اختي la brillance. شوفوا معايا la brillance، شوفوا شوفوا الشعر، كتبان لك الزغبه قويه، كيبان لك كثافة الشعر، عدم تساقط الشعر. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا اختي، اليوم جيت ندير الحصة ديال ال soin ديال تطويل الشعر والتكثيف ديالو. فالبنات بزاف منكم قالوا لي عافاك امتى تدخلي؟ ان شاء الله قريبا كما قلت لكم. انا وريتكم ال résultat، ال résultat كانت باينة 100%، كاين فرق كبير كبير كبير، واقل من شهر كان البنات شعري طوال الحمد لله. شوفوا ال résultat avant après. سلام بنات، ايوا قولوا لي كي جاتكم النتيجه؟ ورينا اختي la brillance. شوفوا معايا la brillance، شوفوا شوفوا الشعر، كتبان لك الزغبه قويه، كيبان لك كثافة الشعر، عدم تساقط الشعر. اختي ما بقاش عندي تساقط بصراحة. قبل شهر البنات، ربعه الحصص كتبان لك النتيجه. ربعه الحصص درتهم البنات شهر دابا، شو avant après شي حاجة top. وشحال من سيده قالت لي شنو كديري شعرك؟ والله العظيم قبل ما نقول لكم هاد ال soin، ان شاء الله قريبا غادي يدخل هاد ال soin هذا، يعني بعد ال résultat وريتها لكم avant après. كنجربوا قدامكم، كنجربوا البنات les soins وكنشوفوا. يعني البنات اي سيده كتعاني من تساقط الشعر، عجز تطويل الشعر، عندها الصلع البنات، تاخذ هاد دير هاد ال soin هذا. vraiment البنات soin النتيجة بعد الشهر ان شاء الله كتبان لكم نتيجة رائعة. انا نسمي هاد ال soin.